وقت ما من عام 1520 قرر هنري الثامن ملك إنجلترا أن يطلق زوجته كاترين لأنها لم تلد له صبيا، ولأنه كان يحب امرأة أخرى أكثر شبابا وجمالا وهي آن بولين. عارض البابا كلمنت السابع الطلاق وهدد بحرمان الملك من الغفران الكنسي، وحتى الكاردينال توماس المستشار المقرب من الملك نصحه بأنه لا داعي لهذا الطلاق، وقد كلفته هذه المعارضة منصبه وبعدها بقليل حياته. رجل واحد هو الذي أيد رغبة الملك في الطلاق، بل وقدم له الوسيلة لتحقيق ذلك. كان الرجل هو كرومويل، أما الوسيلة فهي القطيعة التامة مع الماضي وإنهاء أي علاقة تربط إنجلترا بروما، وتأسيس كنيسة جديدة في بريطانيا يترأسها الملك هنري بنفسه. وحينها يمكنه أن يطلق كاترين ويتزوج آن بولين. وفي عام 1531 رأى هنري أن ذلك هو الحل الوحيد، وكمكافأة على هذه الفكرة البسيطة عين كرومويل الذي كان ابن حداد في منصب مستشار ملكي. وفي عام 1534 تم ترقية كرومويل ليصبح أمين سر الملك، وجعلته سطوته في كواليس العرش أقوى رجل في إنجلترا. بالنسبة لكرومويل لم يكن غرضه القطيعة مع روما مجرد إشباع شهوات الملك، بل كان يحلم بإنشاء نظام بروتستانتي في إنجلترا وتحطيم سطوة الكنيسة الكاثوليكية والاستيلاء على ثرواتها الهائلة ومنحها للملك والحكومة. في نفس العام قام بمسح لكل الكنائس والأديرة في إنجلترا، وتبين له أن الكنوز والأموال التي تراكمت لدى الكنائس على مر القرون كانت أكبر بكثير مما تخيل. لكي يبرر كرومويل ما سيفعله، أشاع أخبار عن فساد الأديرة واستغلالها لسلطاتها وابتزازها للناس الذين كانوا من المفترض أن تخدمهم. وبعد أن حصل على تأييد البرلمان لاقتحام الأديرة، أخذ يستولي على ممتلكاتها ويهدمها واحد بعد الآخر. في نفس الوقت بدأ يفرض البروتستانتية على الناس، وأدخل تعديلات في الطقوس الدينية، ويعاقب كل من يتمسك بالكاثوليكية والذين أسماهم الهراطقة. هكذا تحولت إنجلترا في ليلة وضحاها إلى دينها الرسمي الجديد. انتشر الرعب في أنحاء البلاد، شعر البعض بالراحة لأنهم كانوا يعانون من اضطهاد الكنيسة الكاثوليكية لهم، لكن غالبية الشعب كانوا يرتبطون بشدة بالطقوس والممارسات المعتادة. أخذ الناس ينظرون بهلع للكنائس وهي تهدم، وتماثيل العذراء والقديسين تسقط على الأرض وتتحطم، ومعها فسيفساء النوافذ الملونة. اختفت الأديرة فجأة، وزادت أعداد المتسولين الذين كانت ترعاهم، ومعهم الرهبان الذين لم يعد لهم مأوى. وفوق كل ذلك فرض كرومويل ضرائب باهظة لتمويل إصلاحاته الكنسية. وفي عام 1535 اندلعت الثورات العنيفة في شمال إنجلترا، وهددت بخلع الملك عن عرشه. في العام التالي استطاع الملك قمع الثورات، ولكنه أدرك ما قد تكلفه إصلاحات كرومويل. كل ما كان يريده الملك هو الطلاق، ولم يكن يريد أو يتصور أن تصل الأمور إلى هذا الحد. وبعدها أصبح كرومويل هو الذي يراقب في خوف إلغاء الملك لكل إصلاحاته وإعادته للقرابين الكاثوليكية وغيرها من الطقوس التي جرمها كرومويل بسلطة القانون. شعر كرومويل بزوال الحظوة والنعماء عنه، وقرر في عام 1540 أن يعمل على استعادتها من جديد بأن يجد للملك زوجة جديدة بعد موت زوجته الثالثة جين سيمور.
وجد كروميل الزوجة التي كان هنري يتشوق لإيجادها، آن كليفيس، وكانت أميرة ألمانية، وما كان يهم كروميل أكثر أنها بروتستانتية. بتكليف من كروميل رسم الفنان هولباين لوحة رائعة لآن كليفيس أعجبت هنري بشدة وجعلته يوافق على الزواج فورا. وشعر كروميل أنه استعاد حظوته السابقة لدى الملك، لكن لسوء حظه أن اللوحة التي رسمها هولباين كانت أجمل كثيرا من الواقع. وحين التقى الملك أخيرا بالأميرة كرهها بشدة، وأضاف ذلك إلى غضب الملك على كروميل من الإصلاحات الحمقاء التي قام بها غضبا جديدا من الخدع التي استدرج الملك إليها ليتزوج من تلك الأميرة البروتستانتية القبيحة. وفي يونيو من نفس العام تم القبض على كروميل واتهامه بالهرطقة والتطرف البروتستانتي وإرساله إلى سجن القلعة. وبعدها ب6 أسابيع وأمام حشد هائل قام السياف بقطع رأسه.